السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما كده يا رب. النهارده بقى حابة اشارك معاكم فيديو. النهارده هعمل معاكم الفراخ المشوية بتتبيلة مميزة وطعمها حلو قوي. تعالوا بقى اوريكم انا عملت التتبيلة ديت ازاي للفراخ. زي ما انتم شايفين كده بقى، جبت اول حاجة الفراخ غسلتها كويس، سبتها اهو تتصفى عشان مش عايزة فيها اي مية خالص. ومعايا هنا بصلتين، ومعايا هنا بردك طماطم، وقرن فلفل احمر، وقرن فلفل اخضر، ومعايا ليمون وملح وبهارات فراخ وفلفل اسمر ومعلقه بابريكا، ومعايا برضك كيس تتبيله فراخ بيتباع في السوبر ماركت. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه مع بعض. اول حاجه بقى جبتها عملتها كده، مسكت البصل قطعته زي ما انتم شايفين بالشكل دون، وبقطع عليه الطماطم برضك كده. انا بعمل الفراخ على طول بالتتبيله دي، بتطلع معايا الصراحه طعمها جميل قوي، واحلى من اللي بتتباع بره كمان. جربوا بقى التتبيله اللي انا هعملها معاكم ديت، هتعملوا ان شاء الله احلى فراخ مشويه، هتطلع معاكم مستويه كده وطريه ما شاء الله، زي ما انتم شفتها كده في اول الفيديو. كانت شكلها تفتح النفس وجميله ازاي. انا بقى جبت بردك الفلفل اهون، ممكن تضيفوا بردك فلفل حار، دوت اختياري بردك ليكم. وبردك نسيت اقول لكم على التوم بردك اهم حاجه في التتبيله. والبهارات اهون زي ما انتم شايفين، ملح بفلفل اسمر بكمون. ومعايا بردك تتبيله فراخ اهيت مشويه، بتتباع اهيت في السوبر ماركت بردك كده للفراخ، يعني التست حلو قوي وطعم حلو. وكانت ريحه التتبيله بتاعتها كانت جميله قوي. هنا بردك معايا ليمونتين، همسكهم بردك اعصرهم مع تتبيله كده زي ما انتم شايفين. في بقى حاجه انا نسيت احطها معاكم، الخل. انا نسيت اضيف معاكم شويه خل، بس بعد ما قفلت الفيديو انا حطيت على الفراخ شويه خل. الخل بردك بيساعد على الفراخ تستوي معاك على طول وما تاخدش يعني سوا. واهم حاجه بردك تكتريها الليمون كده، بردك بتدي نفس حلو قوي للتتبيله بتاعه الفراخ. معايا بقى هنا بضيف للتتبيله بردك معلقه سكر. انا ما كانش عندي، المفروض احط لها معلقه عسل نحل، فانا ما كانش عندي عسل نحل، فضفت لها معلقه عسل فضفت لها قصدي معلقه سكر. بتخلي شكل الفراخ كده وهي مستويه من بره زي ما انتوا شفتها بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، لونها ذهبي كده وشكلها حلو. هنا بقى ضربت كل المكونات مع بعض وضفت لها بردك معلقه زيت. جبت بقى الفراخ اهون شطفتها تاني بعد ما اتصفت، يعني اهم حاجه ما يكونش يعني فيها ميه خالص. ونزلت اهوت عليها بالتتبيله اللي انتوا شايفينها دي، تتبيله والله العظيم ريحتها كانت جميله كده من قبل ما تتشوي الفراخ كمان. ومعايا هنا كوبايه من الزبادي. الزبادي ده بقى بيساعد الفراخ تكون معاكي طريه ما هياش ناشفه. هقلب بقى كل المكونات كده اهيت مع الفراخ زي ما انتوا شايفين. دي بقى تتبيله الفراخ اهيت اللي انا بتبل بيها على طول، تتبيلتها طريقتها سهله خالص، ما خدتش معايا اي وقت. بسيبها بقى احطها في التلاجة، مثلا لو انا هعملها تاني يوم الصبح بتبلها من قبلها بيوم وبحطها في الفريزر عشان خاطر تلاقوها مستويه معاكم كده، ما تبقاش بتشد. لازم ان الفراخ تبات ليله في الفريزر، او لو انتوا بقى مستعجلين ممكن تتبلوها من الصبح لحد مثلا العصر زي ما انتوا ما بتعملوا بقى. هنا بقى رحت ورا على السطح اللي ورا بقى، قلت هشوي اهوت معاكم. جبت بقى الفحم اهوت ولعته زي ما انتوا شايفين كده. انا مش مكتره يعني فحم كتير ولا حاجه، عشان لو انا كترت فحم كتير تتشعف مني. هنا بعد ما الفحم بقى اهوت ولع معايا بفرده كده زي ما انتم شايفين. هجيب بقى الشوايه هحطها اهون زي ما انتم شايفين بالشكل دون. بحب الاول اسخن الشوايه قبل ما احط عليها الفراخ، واروح بقى نازله عليها هون بالفراخ زي ما انتم شايفين كده. احط بقى كل الفراخ اهي تستوي على نار هاديه زي ما انتم شايفين، ومش هعلى عليها ولا حاجه، هسيبها تستوي براحتها يعني عشان ما تتشربش مني من بره وتبقى من جوه نيه مش مستويه. لازم الفراخ تستوي كده على نار هاديه براحتها كده.
انا بقى حطيت كل الفراخ اهيت معايا تستوي ما شاء الله، هي تستوي على طول اصلا، ما خدتش وقت عشان انا كنت يعني مولعه الفحم وموزعاه كويس، فهي ايه استوت على طول. انا بقى بهف عليها بس مش بهف قوي يعني، بالراحه كده على ما النار يعني ايه تشعل معايا تاني، عشان لما انا ضفت الفراخ على الشبكه حسيت ان النار هديت شويه. طول بقى ما هي على النار كده انا ايديا يعني على طول باستمرار كده في التقليب فيها، عشان تستوي من جميع النواحي، عشان ما تبقاش في يمه مستويه ويمه مش مستويه. زي ما انتم شايفين كده، هو انا على طول ايديا فيها كده وما بسيبهاش، عشان لو انا سبتها ممكن تتحرق مني، لازم أنا اكون قاعده جنب منها كده يعني. ريحتها بقى وهي بتستوي كده، ريحه التتبيله بقى اللي انا عاملاها ديت كانت ريحتها حلوه قوي قوي وهي بتستوي. جربوا التتبيله ديت والله تعملوا ان شاء الله احلى فراخ مشويه. اللي وصل بقى معايا لحد هنا ما ينساش بقى يشترك في القناه ويفعل زر الجرس عشان يوصله مني كل جديد. ولو عجبكم بقى الفيديو ما تنسونيش كده في لايك حلوه ودعوه حلوه كده من قلوبكم، وربنا يصلح حالنا وحالكم يا رب وحال المسلمين اجمعين. زي ما انتم شايفين بقى هو انا هسيبها بقى تستوي، ولما تستوي بقى ايه هوريكم شكلها. طول ما هي بقى على نار كده انا بقى يعني هف عليها كده على نار هاديه عشان تستوي انا على طول. هنا بقى يا حبايبي بعد ما استوت اهي، شايفين بقى ما شاء الله الحلاوه والجمال بتاع الفراخ، شايفين ما شاء الله طالعه، يعني كفايه اللون بتاع الفراخ كده وهو طالع مستوي كده ما شاء الله. هي كلها استوت على طول وعلى نار هاديه، هو ما هياش مشعوفه ولا فيها اي حاجه خالص. جربوا بقى الطريقه ديت هتعجبكم. والزبادي مخلي بردك الفراخ معايا هي الطريه ما هياش ناشفه. في فراخ كنت تيجي الاول تشويها تلاقيها بتنشف مني كده، انا ما شاء الله بحب لما اجي اشوي فراخ اشوي الفراخ اللي هي الكبيره دي، بتبقى طريه كده معايا ما هياش ناشفه زي الفراخ الصغيره. انا بقى بعد ما خلصت دخلت بقى هو غرفت الاكل اهوت، عملنا السلطه وسلطه الطحينه والرز دوت انا مصوراه بنزله لكم. رز كبسه الفراخ كان طعمه بردك كان جميل قوي جنب الفراخ ما شاء الله مفلفل، وشوفوا الفراخ قلبه مستويه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.